لكن عندنا هدف. احنا عندنا عندكم هدف. احنا عندنا اعتراض على اللي قاعد يصير بالساحة. من اي ناحية؟ لان احنا من ضمن الناس الموجودة بالساحة. إيه، بلش صحيح. يضيعنا هو وفي بس. ناس، لا، وفي ناس بلش يضيعنا. قلت لي قول بعد شنو؟ قول قول. لا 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 لا. ليش مو إنسان موجودين؟ صادق وصريح. نعم. كيف هذا نقول؟ خلينا نقول. ليلى، يقوم بالمساحة. بما ان قلتي عن محمد انه هو صادق وصريح، انت ايضا كذلك صادقة وصريحة. بالوقت. كان المفروض تكونين في ساق البامبو وطلعتي. اي. صح، طلعتي؟ صارت سوالف، ما ادري شنو صار، وبس خيره عادي يعني. انا ما صار الموضوع وما ادري يعني شنو صار. ما تحبين تتكلمين عن يعني انت الموضوع؟ اعتذرتي ولا رفضتي؟ نبي لا، نعرف السالفة. هو بس هو صار شي باختصار. هو تسلمي لا. والله بس. ترى خوش اعتذرت. بسبوسه. اعتذرت، قول اعتذرت. انت اعتذرتي، بس احنا لا تكسرين الاستكانات. لا لا لا، لطيف. عادي، تمون تمون. يلا. يبا اليوم اخر حلقة تسوون فيها. تمون. لا لا، خلاص ما خلاص باكلها. ترى عجيبة. لا.